السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بكم في قناتكم طريق النجاح. نتمنى تكونوا بخير وعلى خير، اهل ديالكم حتى هما يكونوا بخير وعلى خير ان شاء الله. تنشكركم على التفاعل ديالكم للفيديوهات السابقه، هادشي تيزيدني غير حماس وتشجيع باش تجيكم فيديوهات اخرى في المستقبل بالنسبه للهجره الى كندا. التشارك ديالكم في القناه تيزيدني حماس وتشجيع، ولي كومونتير اللي تتخليو دونك هادشي كامل تيعاونني باش نتشجع وندير لكم فيديوهات كل مره. دونك اليوم ان شاء الله جيت نتكلم لكم على واحد المقاطعه اللي فيها بزاف البرامج. هاد البرامج من بينهم واحد 3 طرق اللي غنشرح لكم اليوم اللي ما معروفينش بزاف في الويب، ما تيشرحهم حتى شي واحد. هاد البرامج او هاد الطرق هادي غادي تخول لكم باش تهاجروا الى كندا، سواء عن طريق عقود العمل وتجيو من بعد واحد مدة معينة وتدفعوا الإقامة ديالكم الدائمة للهجرة إلى كندا، أو عن طريق الهجرة إلى كندا توكور عن طريق البرنامج اللي هو اكسبريس اونتري، او عن طريق الاستثمار بالنسبه للناس اللي باغيين يديروا شركات ديالهم في كندا بواحد القدر مالي وغادي تخول لهم باش يجيو يهاجروا لكندا ديريكتومون مع العائلات ديالهم. دونك خليكم معايا نشرح لكم التفاصيل ان شاء الله في هذا الفيديو. مرحبا بكم. دونك بالنسبه لهاد لا بروفانس هادي او لي تيريتوار دو نور ويست، هاد لا بروفانس وهاد لي تيريتوار دونك تيكونوا خاويين ما فيهمش الناس بزاف. كاينه في لا بارتي نور دو كندا افيك واحد ابوبري بوبولاسيون ديال 45000 بيرسون، تشاد تقريبا الثلث ديال كندا نور دو كندا. دونك معروف على كاين شويه لو فروا بارابور لي زوطر بروفانس مثل بريتيش كولومبيا اللي اكوتي ديالها، مثل البرتا مثلا، مثل كيبيك. دونك بالنسبه لهاد لا بروفانس شويه كاين فيها لو فروا، ولكن مع ذلك كاين فيها دي شوز بوزيتيف اللي هما فرص العمل. اول حاجه الناس ما تيمشيوش الناس يخدموا بزاف، دونك انت كاجنبي تقدر تمشي تخدم ودير لا كارير ديالك واحد سنتين، من بعد تقدر تمشي فيما بغيتي، تقدر تمشي لكيبيك، تقدر تمشي لتورونتو. مي سا ريست ان بوين دو ديبار، ان بون بوين دو ديبار، لان فيها ان بون سيستيم دو سونتي parmi لي ميور في كندا، فيها ان ميور ايدوكاسيون بالنسبه للاطفال، الناس اللي باغيين يهاجروا مع الاطفال ديالهم كاينه ان بون ايدوكاسيون تمايا، و لا سيكوريتي وخلاص هداكشي اللي ما نهضروش عليه. دونك بالنسبه لهاد لا بروفانس هادي الناس اللي باغيين يعرفوا بالنسبه للاستثمار اش كاين شركات، يعني فرص كبيره باش دير الشركات ديالك تمايا، يعني واحد القدر مالي. دونك تتخولك حتى هي باش تقدر دير الطلب ديال الهجره الى كندا. دونك لا بروفانس غنشرح لكم الطرق دابا بالنسبه للهجره. دونك غادي نمشيو للسيت ويب كما تيبان لكم هنا، بروغرام دي كونديدا دي تيريتوار نور ويست. دونك كنكليكيو على immigrer ici. Donc prêt à déménager au territoire nord-ouest. Donc nous sommes impatients de vous accueillir. كما تيبان لكم هنايا قال لك vous êtes prêt à démarrer ou accueillir une entreprise. بالنسبه للناس اللي باغيين يديروا لانفستيسمون، او بالنسبه للناس اللي باغيين يخدموا بالنسبه للكونترا ترافاي او عقود العمل. دونك بالنسبه لي كاتيجوري انتربرونور فيها بعض الشروط. تنعرف بان الناس كاملين ما عندهمش القدر المالي باش يديروا هاد الطريقه هذه، ولكن نشرحها بغيافمون بالنسبه للناس اللي عندهم قدر مالي او باغيين يبيعوا املاك ديالهم وباغي يدير شركه. دونك كاين واحد نخلي لكم الرابط في صندوق الوصف باش تعرفوا بزاف تاع المعلومات على قبل لي شيفر دافير وهذا. مي بالنسبه بور ليت اتر ادميسيبل في هاد البروغرام هذا، دونك تيقول لك تقريبا واحد 300,000 في الكابيتال، يعني باش تقدر تشري شركه تمايا. دونك بالنسبه لي دوموندور doivent également démontrer un avoir net personnel ديال 500,000 $ pour démarrer ou acheter une entreprise parmi les conditions. و فوالا une fois admissible 75,000 $، تتحطها للتوريزم اي لانفستيسمون مينيستير ديالهم. من بعد دونك فيها واحد يعني بزاف الشروط ماليه بصراحه باش تقدر تقبل. مي الناس اللي عندهم المال يقدروا يدوزوا لهذا البرنامج ديريكتومون. غنخلي لكم الرابط. بالنسبه للناس يعني الناس اللي باغيين يجيو عن طريق عقود عمل، دونك هاد كليكيو على لا كاتيجوري امبلويور هنايا. دونك غادي تلقاو بان غادي يشرحوا غادي يعطيوكم مثلا لي سيت ويب دومبلوا اللي تقدروا تقلبوا على عقود العمل كما تيبان لكم هنايا. كاين هذا ايج نورث جوب بورد، كاين كندا جوب بانك،
دونك لا كليكيتو هنايا غادي تمشيو ديريكتومون لاباج ديال لي زوفر دومبلوا وتقلبوا هنايا على لوفر دومبلوا كي فوز انتريس غتابليكيو عليه ولا جاوبوك il faut chercher un contrat ولا une offre d'emploi تكون فاليد يعني اونفا ماشي تكون اون بروميس دومبلوا كيما كاتبين لكم هنايا يعني خصها تكون واحد اون اوفر دومبلوا يعني كي فاليد ماشي اون بروميس دومبلوا زعما غير باغي يخدمك خصها تكون واحد لا ليتر اوفيسيال ديال لومبلويور بانه سي كوم ان كونطرا ترافاي دونك هذيك هي باش تخول لك باش تطلب لو بيرمي دو ترافاي وتجي لكندا عن طريق عقد العمل دونك عندك بزاف الشركات بالنسبه ولكن ركزوا على الشركات اللي في النور لي تيريتوار نور ويست دونك كيما تيبان لكم هنايا انديد جوبز كاين تيريتوار دو نور ويست يعني غير الشركات اللي كاينين في هذه المنطقه هذه اللي تدفعوا لهم راه تيخدموا بالفرنسيه او بالانجليزيه يعني سكيفي تقدر تقلب على لي دو لونغ فوالا دونك غنخلي لكم الرابط تاعو باش تقلبوا الناس اللي مهتمين باش يقلبوا على لي زوف دومبلوا لان هذه مربط الفرس ديال الهجره عن طريق عقود العمل خصك تقلب على كونطرا ترافاي من بعد ما تلقى كونطرا ترافاي فاليد غادي تدفع القنصليه اللي كاينه في البلد ديالك البيرمي دو ترافاي دونك ها هو ليكسبليكاسيون تيقول لك بان بيرمي دو ترافاي خصك دوموندي من بعد من تاخذ بيرمي دو ترافاي هذيك الساعه غادي تجي لكندا دوز واحد ان سيغتان طون باش تقدر تدفع الهجره تاعك اللي هي الاقامه الدائمه دونك بالنسبه للناس اللي جاو عن طريق عقود عمل ميتي يعني سومي كاليفي اشلون سومي كاليفي غادي يكون بالنسبه للناس اللي تاع مثلا الفلاحه او الناس ديال الزراعه او الناس ديال مثلا سودور مثلا ولا النجاره ولا اي حرفه مهنيه الكتريسيان ميكانيسيان دونك هادو كاع الحرف اللي تقدر تدفع ليميغراسيون في ظرف ديال 6 اشهر يعني ان فوا تجي لكندا تبقى 6 شهور في هاد المقاطعه هادي تخدم في هذيك الخدمه ديالك اللي لقيتي من بعد 6 موا كما تيبان لكم هنايا avoir respecté les exigences de leur permis de travail donc pendant 6 mois تقدر تدفع الطلب ديال الهجره الى كندا وديك الساعه غادي ياخذوا الفورميلار تاعك وغادي يجاوبوك ان شاء الله في اقرب وقت دونك بالنسبه لي زيكزيجونس ديال لينغويستيك دونك كاينين واحد المينيموم بالنسبه للغه دونك غادي يطلبوا منك que tu sois capable de communiquer en français ou en anglais يعني تكون سواء الفرنسيه او الانجليزيه يعني غتبروفي بانك تتهضر فرنسيه او انجليزيه يعني شي حاجه اللي ماشي صعيبه بزاف بالنسبه لهذا البرنامج هذا ديال ترافايور كاليفي عن طريق عقود العمل دونك بالنسبه لي دوكيمون باش تدفع الطلب ديالك هما هادو بالنسبه لا دوموند الا كنتي تدفع لا دوموند بالفرنسيه هي لا دوموند تدير لا دوموند سور بابي يعني تدفع لا دوموند سور بابي كوم سا الا دخلتي لهاد لي فورميلار غادي تلقى دي دوكيمون بي دي اف هادو هما لي فورميلار ديال لابليكاسيون بالنسبه للناس اللي تيهضروا بالانجليزيه غادي دير لا دوموند اون لين يعني تدير لا دوموند اون لين باش تدفع طلب الهجره دونك هادشي من بعد ان شاء الله ما تجي ابري 6 موا دو ترافاي غادي تدفع لهاد لا دوموند ديال الهجره تاعك بالنسبه للناس لي ترافايور كاليفيي يعني الناس اللي خدامين مثلا بواحد الشواهد عليا مثلا بلا ليسونس او الميتريز دونك هاد الناس هادو غادي خصهم يجيو تقريبا عام يعني سنه يخدم في هذاك لومبلوا ديالو عاد باش يقدر يدفع الهجره الى كندا وتا هي عندها واحد لي زيكزيجونس لينغويستيك مينيمال بالنسبه للغه الفرنسيه او الانجليزيه ولا ميم شوز تا هو عنده هما لي فورميلار اللي هنا بور لا دوموند دو ريزيدونس بيرمانون تاعو دونك و تا هو لا ميم شوز دونك بالنسبه للناس اللي تيهضروا بالفرنسيه غادي تدفع سور بابي والناس اللي تيهضروا بالانجليزيه غادي يدفعوا اون لين باسكو لا دوموند اون لين ما كايناش بلا فيرسيون فرونسيز دونك هذا لي ترافايور كاليفي الناس اللي مثلا فارماسيان ميدسان اركيتكت انجينيور كونسيي كونسلتون ماناجر جيستيونير اي حاجه اللي فيها شواهد عليا تيدفعوا لهذا البرنامج ترافايور كاليفي بالنسبه للناس سيمي كاليفي هما الناس ديال لي ميتي يعني تنقولوا لهم لي كول بلو الناس اللي تيخدموا في يعني بلو ميتي بالنسبه لهادو هما لي دو بروغرام ديال عقود العمل كيفاش تدفع لهاد المقاطعات هادو دونك بالنسبه لونطري اكسبريس هادو بالنسبه للناس
اللي ديجا عندهم واحد البروفيل ديال اونتري اكسبريس. الناس راه ديجا شرحت في لي دو فيديو سابقا في لا شين كيفاش تكريي وكيفاش تحسب واش عندك لي بوين باش تدخل لونتري اكسبريس، الباسان ديال لونتري اكسبريس. دونك الناس ديال لونتري اكسبريس غادي تكون ديجا عندك واحد لو باسان، ديجا عندك ان بروفيل، وتكون ديجا عمرتي بانك لانتيغي ديالك وتجي المقاطعه ديال النور ويست. دونك هاد المقاطعه ديال النور ويست دونك تتحاول دير هذاك لا دوموند دانتيغي تاعك تما، وملي تيجيك مثلا ملي تيجيك واحد ديكلاراسيون دانتيغي من هاد المقاطعه دي، راه تدفع الفيدرال ديريكتومون باش تاخد لا ريزونس بيرمانونت من المغرب. يعني من المغرب تجي لكندا بلا ريزونس بيرمانونت ديالك. دونك بالنسبه للونتري اكسبريس راه ديجا شرحتها في لي فيديو سابقا. دونك بالنسبه هادوما ثلاثه البرامج اللي بغيت نشرح لكم اليوم. دونك حاولوا تقيدوا وحاولوا تصيفطوا بالنسبه للناس اللي باغيين يخدموا، حاولوا تصيفطوا لهاد لي سيت ويب اللي شرحت لكم بالنسبه لعقود العمل. دونك حاولوا تصيفطوا تقلبوا على عقد عمل في اقرب وقت، لان هذه المقاطعه من بين المقاطعات اللي مازال فرص الشغل فيها كتير. الناس ما تطلبش ليها بزاف لان بعيده شويه على هذوك لي بروفانس اللي هما فيهم حضاريين، فيهم السكان وفيهم لاندستري كتيره بحال طورونطو، فانكوفر، كيبيك وهذا. دونك الناس ما تمشيش بزاف تمايا. دونك بزاف الناس ما تعرفوش هاد البرامج راه كاينين، مي سا ريست واحد لو بوين كيما قلت لكم، ان بوين دو ديبار، ان بوين دونطري لكندا. ومن بعد راه ملي تكون عندك لا ريزونس بيرمانونت راه تقدر تعيش فيما بغيتي. كندا تتعيش فيها كيما بغيتي، يعني ماشي مشكل تعيش في اي مقاطعه بغيتي، ديميناجي ترحل دير اللي بغيتي ديك الساعه. مي سا ريست توجور واحد خصكم تقلبوا على لو بوين دونطري لو بلو فاسيل باش تدخل كندا. ماشي الغرض ديالك هو تعيش مثلا في طورونطو ولا في كيبيك في النهار الاول تدفيزي كندا. خصك تعرف الفيلم ديالها، هو خصك تفيزي لا فينيتر منين تدخل، يعني لا بورت لا بلو فاسيل باش تحلها. يعني اين فوا تحل هذيك لا بورت، اين فوا تحط رجلك في كندا صافي هذيك الساعه من بعد تتولي الامور شويه سهله، وتتاخذ الهجره الاوراق ديالك وتمشي تعيش فيما بغيتي من بعد ان شاء الله. دونك نتمنى نكون فتكم في هذه البرامج هادو. دونك نتمنى تدفعوا لهم في اقرب وقت، لان راه طالبين الناس بالنسبه للمشغلين. دونك حاولوا تدفعوا في اقرب وقت، وما تنساوناش الى عندكم دي سوجيستيون ولا عندكم شي تعليق بالنسبه لهاد المقاطعات هادو، ولا بغيتم نتكلم على برامج اخرى، حاولوا تخليوا لي في التعليقات الراي ديالكم بالنسبه يهمني. ولا كان شي مواضيع اخرى بغيتم نتكلم عليها مرحبا بكم. ولا عندكم اي سؤال شخصي تقدروا تدوزوا الانستغرام عندي اللي هو هشام.فتاشي. تحيه لكم وشكرا، والى فيديو مقبل ان شاء الله. مع السلامه.